شنو؟ شنو اليوم؟ شنو رايك برشلونة؟ تفوز؟ نفوز نفوز والله. ها والعباس. العباس هذا يالي ونحمشكم حمش. بملعبنا اليوم وشو؟ بملعبنا اليوم. اليوم وش ملعب كم يوم شو؟ بملعبنا اليوم. والله اليوم 3-2. والله العظيم. وين والله؟ شنو والله العظيم ان نفوز. بملعبنا وتفوزون. والحسين ان نفوز. قال شو كم واحد العباس. وش تدري؟ والحسين تراهن من نقطة شيء. يلا. بعد المباراة وبعد المباراة ما عندنا حظ اليوم زامطت. شو تسوي؟ شو تسوي؟ قطعت بيبسي مرة. احنا ما عاد قطعي، احنا ما عندنا حظ برشلونة، هاي الفريق يجيب هسه يجيك هذا وهاي المنطقة كلها تصير. وانا معروف مشجع ذا قديم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو نسوي؟ 3 شو نسوي؟ 3 والله يمكن احنا وياك ماكو حظ. اسمع اسمع، اقول لك وين كم يد والزامطون من البرشا ونشد عيون، ها شفتوه لابس 10 وقصيرون، ترى انتم بالرياضة كل شيء ما تفتهمون، بس طول وضخامه وكل شيء ما عنده. عباله برشا ما حد يرده. ما كان يوم وين رهن؟ هو قطعة بيبسي، طايحة ولا ما طايحة؟ لا ما طايحة. هسه جبنا قطعة بيبسي. قطعة بيبسي. اخي القطية وبس بكي خاطر لا في مال لا ما تراهنون.